السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ إن شاء الله مبسوطين. الله يحميكم ويحمينا. رجعت لكم اليوم حلقة جديدة إنه شلون نسوي بنزلة الزهرة أو بنزلة الأرنبيط مع سلطة فجل. كثير طيبة وإذا تعجبكم تدعونا. نبدأ على بركة الله بالمقادير. بدنا راسين زهرة نقسمها شقف صغيرة. بدنا جرزة كزبرة مفرومة. بدنا 3 سن توم مفرومين. بدنا ملح وفلفل، وبدنا كمان ربع وقية لحمة مفرومة. طبعا لا تنسوا الفجل والبقدونس وشوية حمض ليمون. يلا نبدأ على بركة الله. بسم الله. مثل ما شايفين الزهرة هلا قسمناها شقف صغيرة. هلا بدنا نفورها بالمي المغلية مشان تروح النفخة منها، مشان وقت ناكلها تكون طيبة وصحية وما تضايق اللي بده ياكلها. بعد شي 10 دقايق بنصفيها من المي مشان نطبخها بعدين مشان نزلت الزهرة. بنقلي اللحمات هلا. بعد شوي بنحط لهم 3 اسنان ثوم مهروس حطيناهم. حطينا الكزبرات نقليهم شوي. هلا بنحط الزهرة شوي شوي بنقليها عشان تاخذ من طعمة اللحمة والكزبرة والثوم، ونحط شوي شوي بنقلي كمان. بعدين نحط المي بالعصير. هلا خلصت الأكلة مثل ما شايفين. طفينا تحتها، حطيت لها كزبرة فريش تازة، عصرة ليمونة مثل ما قلت لكم، الملح والبهار والفلفل كمان حسب الرغبة. الفجل تتاكل مع نزلة الزهرة، سهلة كثير ما بدها شيء. فجل فرمناه وبشرناه بشر ناعم مع بقدونس ناعم وملح وليمون. خلصت هي، نخلطها مع بعضها وندوقها بعدين ناكلها قدام نزلة الزهرة. هاي سلطة فجل العالمية. إن شاء الله تعجبكم وتدعونا عليها. نزلة زهرة مع سلطة فجل عالمية. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.